بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي المشاهدين، أهلا بيكم. نعمة النظر هي من أهم النعم اللي ربنا أنعم علينا بيها، ويجب أن احنا نحافظ عليها ونمنع تدهور البصر ده بقدر الإمكان. للأسف معظم الناس مع السن البصر بتاعهم بيبدأ يضعف وبيتدهور، وخصوصا الشبكية، وممكن تصل إلى مرض شديد جدا في الشبكية اسمه AMD، اللي هو Age Related Macular Degeneration، أو ضمور أو تنكس الشبكية البقعي. وده بيفقد الإنسان في آخر مراحله خالص الرؤية المركزية، بيشوف بقعة سودة كبيرة جدا، ولا يقدر يسوق ولا يقدر يقرأ. وفي نوع منه، نوع تاني رطب، بيسموه رطب مش جاف، ده بيحصل نزيف في الشبكية، وممكن يفقد الابصار اذا ما تدخلش دكتور العيون وحقنه بحقن وعالجه. واحنا كنا عملنا حلقتين عن الموضوع ده، او يمكن اكتر كمان لو دخلنا معاهم موضوع اعتلال الشبكيه السكري. ارجو انه انا حاططهم في بلاي ليست على بعضها كده، ارجو ان كنتوا ترجعوا له. شهر فبراير ده في الجمعيه الامريكيه للشبكيه بتاع العين، اللي هو American Society of Retina Specialists، الجمعية الأمريكية لمتخصصي الشبكية. تجمع لكل دكاترة الشبكية، دكاترة العيون المتخصصين في الشبكية على مستوى العالم، هم أعضاء في الجمعية دي، بيرأسهم دكتور اسمه فيليب فيروني. فيليب فيروني ده من أكبر الدكاترة، هو خريج كلية طب جامعة هارفارد، واتدرب في مستشفيات كتيرة جدا، من أكبر مستشفيات العيون في أمريكا، وهو جراح من أكبر جراحين العيون وتخصص الشبكية دي. الجمعية اللي هي بتاعت الشبكية ديت عملت شهر فبراير ده شهر التوعية بالAMD، اللي هو شهر التوعية بضمور الشبكية. فبتوصي الناس، الكلام بتاع فيليب موراني اللي هقوله ده موجه لعامة الناس، ليس للأطباء وليس للمرضى اللي خلاص اتشخصوا وبدأوا يتعالجوا مع الأطباء. ازاي انت تعرف ان انت عندك مشكلة في العين وبالذات في الشبكية، وتبدأ انك انت تتوجه لدكتور العيون فورا، ما تستناش قبل ما الموضوع يتدهور. لان يا جماعة موضوع الشبكية ده كل ما تلحق بدري، كل ما قدرنا نبعد موضوع الفيجن لوس ده، اللي هو فقدان البصر، وخصوصا الرؤية المركزية. فبيقول ايه؟ بيقول لك الاخ فيليب فيروني ده، دكتور فيليب فيروني، بيقول ان اول حاجة تاخد بالك منها ان انت تنتبه للخطوط المستقيمة، هل هي ما زالت كده ولا لا. مثلا تيجي تبص على حرف الباب بتاعك، او اي حاجة خط مستقيم، اذا لقيتها بدأت تبقى موجة كده، فانت في بداية ضمور الشبكية، ولازم تتوجه للطبيب بتاع العيون فورا. تمام. لو لقيت برضو رقعة الشطرنج، برضو المربعات اللي فيها بدأت تبقى موجة، برضو تبقى مشكلة كبيرة عندك. لو انت داخل في مكان مظلم، زي مثلا واحد داخل من بره من النور وداخل على قاعة سينما مثلا مظلمينها، او قاعة اجتماعات وقاعدين بيتفرجوا على داتا شو ولا حاجة، شاشة مفتوحة، فالتأقلم بتاعك من النور للضلمة ده في الانسان العادي تبقى سريع. في الانسان اللي بدأ يبقى عنده مشكلة في الشبكية بتبقى التأقلم ده بطيء جدا، ياخد فترة على ما يبدأ يتأقلم مع الضوء الضعيف ده. ففي حاجة كمان بيقول لك اعملها مهمة جدا، انك تجيب شبكة اسمها شبكة أمسلر. شبكة عاملها واحد اسمه أمسلر، هي عبارة عن خطوط بالطول والعرض على أرضية بيضة، وفي نقطة في المركز. فانت تحط الشبكة دي قدامك وتغطي عين من عينيهم. خد بالك انت في كل الحاجات اللي تغطي عين من عينيك عشان تبص بعين واحدة، لان ممكن تكون المرض بدأ في عين والتانية لسه. فما يكون بدأ في عين والتانية لسه سليمة، العين السليمة بتغطي بتعوض العين اللي بدأت تتعب. فلازم تغطي عين منهم وتبدأ تبص على اللي هي الخطوط اللي بالطول والعرض، تبص على النقطة اللي في المركز. لو بدأت تحس ان النقطة اللي في المركز دي بدأت مثلا تبقى مهزوزة او باهتة، او انها بدأت تختفي، يبقى في مشكلة كبيرة، ولازم فورا تبدأ تروح على طول على دكتور العيون. لو سطوع الألوان عندك
بدأ يقل. يعني الأحمر ده تلاقيه باهت شوية، الألوان اللي هي الزاهية، أنت طالع جنينة وقاعد في جنينة والدنيا جميلة وألوان وزهور موجودة، وأنت شايف الحاجات بقت باهتة، يعني الدنيا بقت ألوان مش زاهية وباهتة. فكده الشبكية بدأت إيه؟ لأن الجزء بتاع البقعة بتاع الشبكية ده اللي بيسموه الماكيولا هو المسؤول عن الرؤية النهارية أو الرؤية الضوئية الملونة. شوف الألوان حلوة قوي، تمام. كل ما يضعف كل ما الالوان عندك تبوظ، ومنطقه نص الرؤيه ده بتلاقي الدنيا ايه باهته، وممكن تغمق لغايه لما تسود خالص لا قدر الله. فدي التوصيات بتاعه الاخ فيليب فيروني ده، رئيس جمعيه اخصائي الشبكيه العالميه او الامريكيه اسف. دي نصايحه للناس كلها انها تهتم بعينيها. لو انت عندك بقى مرض سكر، يعني مريض بالسكر، لازم اول ما تكتشف السكر تروح تفحص عينيك، تفحص قاع العين، تروح لدكتور العيون، ديك القطره اللي بتوسع حدقه العين دي، ويعمل لك فحص للعين تمام، ويعرف قد ايه في تدهور في الشبكيه. وطبعا برضو يبص على العدسات ويبص على عينيك كلها ويفحصها كويس. وبعد كده كل سنه او سنتين بالكتير لازم تراجع تاني لدكتور العيون وتعمل فحص تاني، ويشوف لك الشبكية ويشوف لك العصب البصري ويشوف لك العدسات ويطمن على العين تمام، بحيث أول ما تبدأ أي حاجة على طول يبدأ يعني يعالجها قبل ما يحصل مشاكل. كل ما لحقنا الموضوع بدري كل ما التدهور بقى يعني يمكن ان احنا ايقافه او ارجاعه. فدي توصيات يعني من اهم التوصيات، وانا هحط يعني اللينك بتاع صفحة الدكتور ده عشان الدكاترة البشري لو حبوا يتواصلوا معاه، واحط في الوصف يعني معظم التوصيات اللي قالها ديت مترجمة باللغة العربية، بحيث ان الايه اللي حابب يقراها بالتفصيل ويعملها. ودي اختبارات بسيطة قوي ولا تعتمد على يعني دكتور او حاجة، ولازم تعملها بنفسك عشان تقدر تعرف عندك مشكلة او بداية مشكلة ولا لا، تبدأ تروح لدكتور العيون. ده اللي عندنا النهاردة، وشكرا والى لقاء قريب، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.